السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا شباب معكم تيم معاذ، والنهاردة راح ألعب لعبة بوبي بلاي تايم شابتر 1. شابتر 2 عندي، لكن لما أخلص شابتر 1 راح أسجل إن شاء الله. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent معلش doll بقى in the شوفوا world. الانترو عند حد تاني لأن مستعجل والله. فيديو انكس حاجة زي كده اوف ليجند. لا هي لعبة كده. بسم الله وخلينا نبدأ. طب السما الالوان دي في ايه؟ لا اخضر. اوكي، هو صراحة عارف اللعبة، معرفش ايه، معرفش ايه بيزور، لكن يلا. تمام. راح اسيب لغاية ما يجي على طول. معلش عن صوت الإذاعة، معلش. خدنا الإيد الزرقاء. ايه اللي أنا بعمله ده؟ يلا. Welcome to play.com. اوكي، هات المفتاح بسرعة. افتح اوضة الباور. يلا تمام. ماشي. افتح الأوضة. تمام. تمام، ادينا بنخلص المهمات بسرعة عشان نستعجل. يلا واحد اتنين، هات كله، تعالوا بينا. هات الإيد، هات الإيد بسرعة. يلا يلا نازل، يلا. كويس، نزلها. تمام، مش مهم. بسرعة. اليد هنا واليد هنا، بس يلا بينا. يلا افتح افتح افتح. طب تمام، انت نازل وعشان المهمة.
معلش لو لقيتوني خلصت اللعبة بدري بدري. بالنسبة لسلسلة بان دي ان شاء الله اشتري مايك جديد للكمبيوتر راح انا قاعد دلوقتي بسجل اصلا موبايل. طيب تمام، احنا بقى في الحتة اللي احنا خلاص بنخلص اللعبة. ما شاء الله وصلنا في 6 دقايق. طيب مش هتخدع في اللغز التاني عشان اصلا يا تاخدها خد الكهرباء بس كده. حلو كده. بعد كده نمشي قدام، بعد كده بايدينا التانية عملناها بكل سهولة. حركة لا تمام. الإعلان عن إن هي دي الشخص الثالث. هما معلنوش لكن طبعا هي هتنزل. يابا ينزل كده تبقى أشوفها فلوس كده. يا كاتبين انتوا بقى. شوفي تعالي يلا يا هادي اطلع. هاجي يلا يا جدعان مش راضي ينزل والله. والله العظيم راضي ينزل. لسه نستنى. وعطونا هرجع لسه عند الواد هاجي ده. عظيم ناقص. يلا حملي. ارميك يعني ارمي التليفون يعني انت في الزبالة. طيب تمام. يلا
تحت ونزل دمه. ما نفسي افهم يعني هو ده بشر ولا روح؟ نفسي افهم. انا كنت عايز اوريكم لكن والله العظيم مستعجل. عارف ان والله العظيم اشتراكات قاعدة بتنقص، والله العظيم قاعدة بتنقص، عشان كده مستعجل والله. عشان يعني سجلت فيديوهين في اليوم عشان اعوضكم والله. You opened my case. فتحت القفص. طيب دي كانت نهاية دول اللي تم شفتوه، هو شفتر 1 مع السلامة.